العائلة المغربية مع المظاهرات هذه الايام. الوالد اعتقني، انا راه شكون دار فيك هاد الحاله؟ دابا نوصل والدي عند البوليس، والبوليس الوالد هما اللي داروا فيا هاد الحاله. واش البوليس؟ البوليس وتابعيني 20 بوليسي، 20 بوليسي تاع اسكوبار. قول لي اش درتي؟ والو الوالد، كنا دايرين وقفه سلميه كنطالبوا في الحقوق ديالنا. تخزن تخزن، شكون؟ البوليس، الدار كاملة مطوقه. طوق؟ انا خازن عمر المختار. كتستر على مجرم خطير. انا راه دار البرهوش. قال لك السيدي بغى حقه في التعليم. ويلي ويلي ويلي، خايبة كيف التعاويد. هذه ما نقدرش نقولها، عيب، زيد قرب. انا بغى حقه في الطب. ويلي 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 ويلي، ما ربيتوش على هادشي. ويلي ويلي، وخايبه كيف التعاويد. ها الله يجيب لي يقول الحق عمي. راه عيب يطالبوا به، راه خاصو يكون بصح. فقدت فيك الامال عمي. ما بغيناش كاس العالم، الصحة اولا. يا انت واش تغلطك مع الحكومه؟ خرج غوت في الزنقه، راه فرعتي لي دماغي وانا غادي اجي ومالك ضرب كنقول على وجهك وهز عصية هادي باش ما يعرفني حتى شي واحد، غادي نديرها بحال هكا وهاد العصيه باش ندافع على راسي. مالك خارج الدار؟ راه خارج طالب حقك، حق الوالده، غادي ناخذ صحة ولا خاطر. اويلي على مسخوط الوالدين، هذا تقلب يشدوك ولا تجي فيك شي دقه. حنا راه génération Z، ما تنخافوش. لا معلم، génération Z تيهضروا بادب واحترام وناس قارين وواعيين، ما تيديروا لا تخريب لا عنف. ماما عندك الحق، راه اصلا كتبت شي حويجات غادي نقولهم في المظاهرة اللي غادي نديرو ان شاء الله، وغادي تكون كلها سلميه. سمعني يا ولدي، المستشفيات ديالنا راه عيانه وخاصها شلا صيانه. كاينه بنينا ال terrain باش نقبسوا فيه الكواري ونسينا الطرقه اللي كلها حفاري. شفتي الناس كيفاش غيخرجوا يتظاهروا؟ هما ما تيفهموش هاد الهضرة هادي، وبقى تتبرع حتى الصباح. غادي نمشي نزيدك، زيدني زيدني. وراه الحل بين يدين شي وحدين ما تيعرفوا يكوروا تا السردين ولاو مسيرين، شدوا منصب وروبلو، واللي ما مشى معاه في الخطرة بدلو. وراه خصي كلشي وكيعجبوك غير باللباس التواشه، اما الاغلبية فيهم غير غشاشه. والله ما كذبت يا ولدي. اللهم ان شاء الله. اما هذاك الجدر وكان عندك الصحة ماما فاش قلتي لها لي التخريب غير فيا وفي الجيب تا وليا بصامي. تستاهل، ياك قلت لكم ما تتصنتش. ايوا دابا حط هذيك العصيه وخرج دير مظاهره سلميه. لا لا، فين غادي نمشي؟ لا ما بقيت بيت انا والو، الله يسامح، ما بقيت انا بيت لا صحة لا تعليم لا حتى شي حاجه. اللهم انتم خليني ساكته الوالده. ملي غادي تسالي المظاهرات. انا السلام يا ربي، مبلبله هاد الايامات في البلاد، تاج واقع، كلشي خارج كيغوت، كلشي كيزدح. ناري يا ربي تحفظ بلادنا من كل شر. وتسالو هاد الشمات، شوف ولدك فين مشى، انت جالس بحال ما خاصك حتى شي خير. تا ساعة وزيادة هادي صايبتو يجيب الخبز من الحانوت، ما بان لا هو لا خبز. تنوض نقلب عليه خلاص، نوض مسخوط الوالدين، هو واخا يكون سافر راه غيكون رجع. نوض شوف ولدك فين مشى. وحتى هذاك الدحش ديال ولدك 100% يكونوا شدوه، داو العكاشه، داو يهوديوه ويقادوا له جنابو مزيان. اصلا داك الدحش ما كيحشمش داك حلو في الغيس، راه كيعجبو الصداع وروينه. اويلي انت واش كدوي بصح؟ وهي راه انا اللي قلت لهم شدوه باش يثبت شوية ويحصن باش يترجل. مالي انا ناقصني صداع؟ اويلي عزتي في العيفه، صيفط ولدك الحبس. من بعد ما فقدت الامل في البلد ديالي ومشيت هاجرت لجميع الدول، قررت نرجع نجرب حظي في المغرب. انا فرحانة بزاف. نحن نطالب باقصاء ونطالب باغراق، والشعب المغربي يستحق. ولماذا؟ ونقول ولا اختي بشوية بشويه، شرحي لي شنو واقع. اختي واش ماشي مغربية ما عارفه شنو طاري؟ دور لي دور لي دور لي، جري جري، شنو طاري؟ شنو واقع؟ مشاو كينظموا في كاس العالم بالملايير ومخلين الشباب كيعاني. ولو تعرفين قيمتك لما سكتي. كل الخوارج يتهافتون على رقم هاتفي، لكن تربيتي واخلاقي لن تسمح لي. لا صح، اجي جيتي اجي. شنو بنتي؟ شنو بنتي؟ هداك الله بنتي. استاذه دريني بحال بنتك، قريتيني ملي كنت صغيرة، انت عارفه المشاكل اللي عندنا في التعليم، دوي على حقنا. لا بنتي عاوتاني ماشي لهاديك الدرجة بنتي، هداك الله، كاين التعليم كاين كلشي. واش ما عندكش الاولاد؟ ماشي هكاك بنتي، يكون فيك شوية ديال ال courage، يكون فيكم شوية ديال ال courage والصبر. صبروا صبروا. شنو هما المتطلبات ديالكم؟ حنا كنطالبوا بالمدارس. مالهم المدارس؟ بغيناهم العربية والتعربيت، اما غدوي في هاد اللحظة ولا غتسوق شي حياتك كامل. صراحة انا تحمست، نض فيا حب الوطن والشباب. نحن نطالب بالصحة. عندك الحق الشاف، زيدني وحده اخرى هنا. سري سري الشاف سري، وزيد ملخني ملخني. انا اللي مشيت لبرا ورجعت، اش داني نرجع؟ انا صافي انا غاده، انا ما بقيتش غنرجع. الوداع. انا كندوي على حقي، انا كندوي على حقي. عاش الملك والله ينصر سيدنا. كندوي على حقي وكنت عليه. أين هو التعليم؟ أنا لا أراه. أين هي الصحة؟ أنا لا أراها. أين هم المسؤولون؟ أنا لا أراهم. هل ترونهم؟ لا نراهم. أين هي الشرطة؟ أنا لا. ها هي دي، إنها تلحقنا. اركضوا يا جماعة. يدخل. ياك لاباس الشاف، علاش شادينا هنا؟ نتوما اللي كديروا فيديوهات؟ لا الله يستر. سكيتشات نضحكوا على الناس. ندير فيديوهات على الصحة والتعليم. لا هادشي السياسي ما كندويوش فيه. ما درناش، علاش شديتونا؟ وحنا نتسناوكم تديوها تشدوكم. لا حتى هادشي ديال الصحة هي الاولى والتعليم ما نقدروش ندويو فيه حق العيش كريم. لا انت تقدر تدوي شي حاجة بحال هكا. قلت لي انا راه زادوا في البوطه 10 دراهم وما دويتش. وحتى انا زادوا في l'essence والمازوط وبيع الطوموبيل وما دويتش. والكتوبه ديال الدري ديال القراية وغاليين وكثار، خرجتهم من المدرسة وما هضرتش. حتى انا بعدا هادشي ديال الصحة والسكانير خاسر والراديو ما خدامش وال rendez-vous ديال 7 سنين ما راودش في الزنقة، والله ما تسمع مني. وهمشتوا التعليم العمومي وشجعتوا التعليم الخاص، ما نقدروش نقولوا ما ندويوش. هو بصح خاص الصحة والتعليم، ولكن راه ما تسمعهاش مني. ما نقولوهاش. وراكم قلتوا كلشي. يعني قلتي شي حاجة؟ انت شكون قال لك؟ شكون قال لك؟ شاب خليني نمشي الله يرحم باك، راه الماتش مع 4. مشيو طعم. جيو. تحت الدراري. لا لا لا. فين غادي؟ فين غادي؟ خارج المظاهرة. ومالك خارج مسلح؟ باغي تجاهد في خوت ولا شنو؟ اخويا العين بالعين والسن بالسن والبادئ اظلم، هما اللي بداو اخويا. خرجتوا سلمية خليوها سلمية، علاش خارج وانت مسلح؟ واش ما شفتيش العنف اللي استعملوا ضدنا؟ ما خلاو رجال، ما خلاو عيالات، ما خلاو كبار، ما خلاو صغار. اجي بغيت نعرف انا واحد الحاجة، علاش نتوما ديما ضدنا؟ حنا ماشي ضدكم، ولكن راه ما يمكنش اننا نأيدوا النهب والتخريب وحرق سيارة الشرطة. انت خارج كطالب بحقك وبغيتي المفسدين اللي نهبوا البلاد انهم يتعاقبوا، اذا كيفاش عطاك خاطرك انك تشفر المحلات التجارية وتدي الناس الابرياء رزقهم وتخرب الابناك وتحرق الاشجار وتدخل في معركة مع خوتك الامن والقوات المساعدة؟ ما تخليوش المجرمين يدخلوا بيناتكم، ما تخليوش المفسدين يستغلوكم باش يزعزعوا الاستقرار ديال البلاد. بديتوها سلمية خليوها سلمية، والحمد لله راه الصوت ديالكم وصل بطريقة زوينة، وحنا كلنا ثقة في امير المؤمنين انه غادي يوقف مع الشعب ديالو حتى يوصلوا الحقوق ديالو. ردوا البال فقد يسحب البساط من تحت ارجلكم، ردوا البال. قول لي اشنو بان لك في هذا الشيء اللي واقع؟ اش واقع؟ ما كاينش شي حاجة بغات توقع اكثر من هذا الشيء، حيت قتلونا وباقي المدافع ما دخلوش. شكون هما اللي قتلوك؟ المطالب. شنو هما المطالب ديالك؟ المطالب ساهلين اللي هما. اجي يا معلم، قبيلة حنا طلقناك، اش باقي كتجري تاعنا معلم؟ خويا انا بغيت نحرق، بغيت نمشي نعيش عند دوك الناس، بغيت انا البحر ياكلني. لا حتى هي ما مشيتيش. نقعد هنا، بغيت هاجي وهاجي وهاجي توفر عليا. لا حتى هي لا. خويا هاد الناس ما بغاوش يوفروا لنا العيش الكريم تاعنا. والله نوريوك العيش. مالكم ما تلبيوش دابا اللي يقولها خويا مالك. صراحة احسن فيديو على هادشي اللي كنعيشو دابا. وبلاش الناس كاملين دايرين مظاهرة؟ كيطالبوا بحقوقهم اولدي. ولكن سمعتهم تيقولوا باغيين ولادهم يقراو، واش ما عندناش مدارس في بلادنا؟ فيها المدارس اولدي، غير ما كيقراوش فيها ولاد الشعب. وسمعتهم تيطالبوا بالصحة، واش ما عندناش سبيطارات في بلادنا بابا؟ عندنا حتى السبيطارات، ولكن ماشي ديال ولاد الشعب. كيفاش ماشي ديال الشعب؟ وديال من؟ ديال من بعد اولدي وتفهم كلشي. واخا بابا، ولكن علاش ما درتيش معاهم مظاهرة؟ واش انت ماشي مع ولاد الشعب؟ لا ولدي، غير خفت ما نبقاش معاكم ونتحرم منكم. وكيفاش ما تبقاش معانا؟ من بعد اولدي وتفهم كلشي. ما تخافش بابا، في الدستور المغربي في الفصل 29 تيخليونا نديرو مظاهرات سلمية. واخا ولدي، احنا نمشيو دابا نخرجوا معاهم المظاهرة سلمية. صراحة كنعانيو في قطاع الصحة وقطاع التعليم، كنعانيو خاصنا. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. علاش جبتوني لهنا؟ أنا مواطن عندي التوحد، كندوي على التعليم والصحة. علاش جبتوني لهنا؟ أنا كندوي على حقي، حقي في التعليم، حقي في الصحة، وأنا عندي التوحد. ملي كنت صغير وأنا كنعاني، ما لقيت لا مستشفيات تجي تداويني، الدواء كنجيبو من عندي، الدواء بالفلوس، كلشي بالفلوس، ما كنستافد حتى حاجة، ما كنستافد لا من AMO، ما كنستافد بخلصة شهرية، ما كنستافد من حتى حاجة. علاش جبتوني لهنا؟ أنا كندوي على حقي، أنا كندوي على حقي. حنا ما بغيناش الفتنة ما بين المواطن والامن ولا شي جهة اخرى، وحتى تحت الشعار الاول والاخير الله الوطن الملك. عاش الملك، الله يخليه لينا، الله يشافيه. علاش الجيل زاد في المغرب بالتحديد قرر يواجه الفساد ويطالب بالصحة والتعليم؟ واش غير حماس المراهقين ولا كاين اسباب اعمق؟ قبل ما نفهموا شنو واقع خاصنا نعرفوا شكون هما هاد الشباب. بكل بساطة جيل زاد او Gen Z هما الناس اللي تزادوا في اواخر التسعينات حتى بداية 2010، يعني ولاد الانترنت ولاد السوشيال ميديا اللي ترباو مع التليفون في يديهم من الصغر. جيل مختلف بزاف على اللي قبل منهم، كيستعملوا تيك توك وانستغرام باش يعبروا على راسهم، كيتواصلوا بالزربه ومنفتحين على العالم، كيشوفوا كيفاش الشباب في العالم كيعيش وكيقارنوه مع الواقع ديالهم. وعندهم واحد الحاجة اللي مبدله بالنسبة للاجيال اللي سبقاتهم، هي انهم ما كيخافوش يهضروا، ما كيقبلوش تفرض عليهم الحاجة اللي ما مسلكاهمش. هاد الفجوة ما بين الطموح والواقع هي اللي خلاتهم دابا يخرجوا للشارع باش يطالبوا باصلاح التعليم، الصحة ومحاربه الفساد اللي كيشوفوه كيعطل. اي امل في التقدم. غير هو ملي خرجوا للشارع لقاو رد فعل اللي ما توقعوش، اعتقالات ورسائل صارمة باش يحبسوا الاحتجاجات. هاد الجيل باختصار ماشي غير باغي يدير صداع في الزنقة، والمطالب ديالو باينة: تعليم مزيان اللي عنده واللي ما عندوش، اللي مرض يصير فين يداوى بلا ما يبيع اللي موراه واللي قدامه. وهذا الشيء ما يمكن له يوقع الا بمحاربه الفساد والحوار مع الشباب في العملية ديال صنع القرار. والسؤال اللي كيبقى هو واش غادي يقدروا يكملوا الطريق حتى يحققوا التغيير اللي بغاو، ولا غادي يتعرضوا لنفس المصير اللي عرفته حركات الشبابية اللي قبل منهم؟ قول لي شنو بالك في التعاليق. الاحتجاجات الى تصاعدات خطيرة التي مست بالامن، وبالنسبة لمطالب الشباب فاحنا وشكرا. لا شوف، راه حتى الوعي، راه ما تنساش يونس اليوم هذوك اللي خارجين وانت عندك 9 سنين فينا هما والي، راه حتى التربية كتلعب دور. دابا انت كطالب بالتعليم وكنساو المنظومة الاساسية اللي كتبدا بها التعليم هي الاسرة. فين هي الاسرة؟ انت ولدك مع 9 خارج لك من الدار مخشي وسط بانكا شعله فيها العافية وناعسه مرتاحه، فين هما ولادكم؟ دابا واخا عندك الولد عنده 9 سنين، 10 سنين، 11 عام، 12 عام، 17 عام، هما اللي خارجين يونس. ما خصهمش يخرجوا، هذوك يكونوا في l'Europe. واحد خارج وكيتزاحم لك مع ناس اخرين، هذاك والله. انا شفتهم في الفيديو، هذاك الفيديو اللي قال له هذاك انا حقوقي وما اغتيالات والدولة. ما عرفتش كيقول غير جنيه على والديه. دايرين به براش ديال 8 سنين. هو براسو، هو براسو. هو هذه كارثة. شوف صاحبي شحال زوينه، شحال مبوكسه صاحبي، شحال مظاهره، شحال نقية صاحبي. تحية لناس طنجه، الله يعطيكم الصحة من الاول صاحبي، وديما كيما بدات كيما غتسالي، سلمية وزويونه ونقيقيه. نتوما ما كتعداو على البوليس والبوليس ما كيتعدى عليكم. وشكرا رجال الامن حيت فهموا الدرس من المظاهرات الاولين، شكرا، تحية لكم. وحنا راه خوت وما كنطالبوا بوالو وما ضد حتى واحد، راه الناس اللي خارجه كطالب بحقها، pas plus، كطالب بشي حاجة كبيرة ولا كثيرة ولا باغي دير شي بلباله في البلاد. كندوي على الناس الواعيين، ما كندويش على البلطاجيه اللي كيخرجوا يدبروا على راسهم ويجلسوا ويتعداو على بنادم. هادوك اللي شدوهم ولا طاحوا فيهم يضربوهم 80 عام ديال الحبس من عندي انا. شو الناس اصاحبي شحال نقيين، شو الناس شحال زوينين، ما كاينش مشاكل، ما كاين تخراب، ما كاين والو. هادو هما المظاهرات. Peace. الا بقيتي حتى لهنا دير like، abonner.